نخدم فيها كامل العام، والناس دوكا والفوها وحبوها وكذا. دوكا رانا ما شاء الله راهم يجوا partout، يجوا يدوا لهنا عندنا. كي يلحق رمضان هي déjà spéciale، شباح رمضان وشباح القعدة وشباح الطابله déjà شربات هي اللي لازم déjà تكون nécessaire. مع الايامات هادو راهي سخانه، تما شغل الانسان بالك يضربوا الشربات اكثر من اللي يضربوا الشربه. واحد 1500 لتر هكذاك، 1400، entre 1000 et 2000 تتباع من العشية ان شاء الله باذن الله. تلقاي الحالة خلاص حتى نزيدو نبريباريو امور الفطور ونعاودو نديماريو ثاني من دار جديد. كل يوم عندنا نفس préparation، نبريباريو في الليل واللي نبيعوها الصباح تتباع الصباح، ومن بعد العشية ثاني نزيدو يربطوا يزيدو يوجدوها ثاني العشية. يكون غاشي لهنا الله يبارك ما شاء الله. Bon حنا هي الشربات باش تخرج مليحة قد ما تكون simple، قد ما تكون بنينه وقد ما تكون مليحة، واللي خلطوا لها بزاف les composants وكذا toujours هذيك هي اللي تضر. حنا عندنا فيها نقولوا 5 صوالح ولا 6 صوالح nécessaires. عندنا فيها الماء، لازم يكون الماء نقي وحاجه شابه، هذه وحده باش تخرج لك الشربات مليحة. عندك السكر، عندنا الحليب، دوكا كيما الحليب رانا نخدموا بالحليب معقم وحاجه شابه وكاع. الحاجة troisième فيها l'acide citrique، فيها شوية تاع colorant و les arômes اللي يطلقوا الكو. هذا واش عندنا فيها. ال domaine هذا تاع الشربات دخلنا في الكورونا، parce que انا هنا التجارة تاعي لاتاي ومكسرات حلويات تقليدية. كي جات الكورونا منعونا زلابيه، منعونا حلويات تقليدية وكذا، انا ما لقيتش. واش درنا؟ دبرنا واحد خونا خدمنا معاه لهنا شربات العام هذاك الاول، ومن بعد العام اللي موراها خدمت وحدي ودبرت les recettes ونسي وكذا معنا نخدم la crème في الصيف، سي منا شوية منا شوية منا حتى طحت في كيما نقولوا في la recette الشابة. انا تخصص maintenance industrielle، تقني سامي، خريج المعهد التكنولوجي الصيانة الكهروميكانيكيه ليثام. خدمت في شركات وكذا، بصح toujours شغل تقعد مربوط، تقعد شغل ال salaire تاعك ما يكفيكش باش تافونسي. عاودت ديفيت التجارة باش نحقق les besoins تاعي ونوجد صوالحي ونريقلي صوالحي وباش تزوجت وباش نعيش ولادي.